السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله نوجد معكم الكرعين بالحمص. بسم الله توكلنا على الله. نعملو فيهم القرفه، العود القرفه، سكنجبل، الخرقوم، ملح، القزبر، الابزار والتحميره، هي فلفله حمراء بابريكا. نعملو فيها نص كاس ديال الزيت، تومة محكوكه، الحامض مصير، وضمة زعفران والسمن. كنقطعوا الربيع، كنرويوهم بالماء، كنزيدو عليهم البصله مقطعه، الحمص كيكون فازك من قبل، الزيت البلدية، نزيدو شوية ديال الربيع مدقوق، نزيدو عليه الزبيب، وما شاء الله ها الكرعين ديالنا مع الزبيب والحمص كيف جاو.